الى الساسة الكويت، الشعب خارج قوس، فك اذنك الي احكي لك واسمع، وحق جرح قصر لا ما يروح الراح، انطلع من العنز خل ياكل ويشبع، العده له فرس، العده له فرس لا ما يضيع بعير، اللي اخذته بليل من الصبح يرجع، من رسمه وحدودك انا ما موجود، باطل كل رسم مرفوض ما نقنع، تركيه باذن حطها على بالك، هاي اش تزرع ينحصد، بس احذر اش تزرع. تركيه باذن خلها على بالك، هاي اش تزرع ينحصد، بس احذر اش تزرع، واحسبهن الك واجمعهن انت وياي.